اروع طريقه او اروع عجينه باش توجدي مسمن مورق تيجي غزال، تيجي هشيش هو منه، بلا خميره ديال الحلوة، بلا تعقيدات، بعجينه اللي غزاله وغترجع معتمدة عندك. انا درت اليوم مسمن اللي كبير، حجمه كبير، تقدروا ديروه صغير. فبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، نتوكلوا على الله. وإلا كنتوا اول مرة تشوفوني فعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الوصفات ديالي، وما تنساوليش لايك وتعليق للفيديو، تعليق محفز، ولا عندكم اي تساؤل مرحبا. دائما كندير التساؤلات ديالكم، واي حاجة بغيتوها تنوجدها معكم ان شاء الله. نتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم، فتوجدوا هذا المسمن ان شاء الله بالصحة والراحة، لان مسمن ديال تحمر الوجه غزال غزال. ممكن تحتفظوا به في المجمد، وممكن تقدموه ساخن مع القهوة او مع اتاي شهوة منه. اول حاجة غادي نبداو بالعجينه. غادي ندير العجينة هنا، غتشوفوا معايا. الا بغيتوا العبار غادي ديروا.